سلام، مرحبا بمتابعين الموتور بوان في ان لايف جديد البارلون اوتو اديسيون سؤال جواب اللي بطبيعه الحال كنكونوا مع سي حسام نوتر اكسبير اوتوموبيل. الا كان عندكم اي سؤال داخل في لا تيماتيك اوتوموبيل في مجال السيارات فمرحبا بكم. يمكن لكم تطرحوا الاسئله ديالكم في لي كومونتير وما تنساوش بيان سور جيم وبارطاج باش يوصل لي لايف اكبر عدد من الناس. فالموضوع ديال اليوم هو جد مهم. بطبيعه الحال بزاف الناس كيبغيو يشريو السيارات ديالهم وكيشوفوا ولا من اول الامور اللي كيحاول الانسان يقلب واش السياره اكسيدونتي ولا لا. فسي حسام بغيو نشرحوا هذه المساله هذه، نديكورتيكو شويه الموضوع ونعرفوا باللي راه ماشي اي سياره دايره اكسيدون راه ما خصهاش تشرى او ما خصهاش تباع. لي زاكسيدون فيهم دي دوغري، فيهم بزاف ديال المستويات اللي بغينا نقولوا. فإلا بغيتي تعطينا شي سلسله. السلام عليكم. صراحه هي الطوموبيل اكسيدونتي فيها بزاف ديال الاشياء، ولكن عندنا حنا في المغرب ولا اون جينيرال في العالم وخصوصا في المغرب، يعني اون فوا كتسمع الطوموبيل اكسيدونتي كتهرب منه، او لا يعني بحال قلتي غير مشابه فيها، كيكون شي شبه شي عوجيه شي حاجه. الاكسيدون تقدر اكسيدونتي من بارشوك بالليل، ماشي حاجه شي حاجه اللي بسيطه وكنهربوا. دابا المشكله ان بزاف ديال الناس اللي كيغشوا هما اللي كيخليو دابا الثقافه انها تكون ديال انك صافي غير اوتوماتيكمون كتعرفها اكسيدونتي، واخا اكسيدون بسيطه بزاف، يعني بحال قلتي بارشوك تضرب مع كلب، يعني غير بلاستيك اللي تهرس ماشي حتى شي حاجه. تيبدل البارشوك كيجي بارشوك اخر، وطبعا اللون ما تيكونش شي مرات اغلبيه الاوقات ما تيكونش اللون مضبوط مع اللون، كيبان وصافي كيبان بانه مبدل. صافي الناس تيهربوا مع الشمس وي الناس كيهربوا وما كيبغيوش. وبينما شيء عادي كمثال، يعني الا كنتي جبتي واحد الطولوري اللي يعني احترافي او لا ميكانيك يعني اللي حرايفي وعارف اش كيدير كما تنقولوا، وغادي يبان ليه هو ديك الطوموبيل واش اكسيدون نورمال واش اكسيدون غراف ولا لا. ولكن عاوتاني عندنا الثقافه، عاوتاني المشكل ديال الصباغه. حيت دابا المشكله اللي عندنا في المغرب حنا عندنا واحد الانتقاد اللي لا المهم في شكل بحال دابا بالنسبه لي، يعني الناس اللي كتلقى بحال دابا واحد الطوموبيل برا ماشي من الموطور ولا شي واحد بالساروت ما حملكش، المهم كجت لك الطوموبيل مثلا خلي لك في الباب ديال واحد الكجيطه، انت اش كدير؟ ملي كتشوفها كتكون معيقه، يعني الا خليتيها مشوهه الديكور يعني ما تعجبكش، ما ترتاحش في الداخل. خصها كان الطوموبيل باقا جديده بزاف وعزيزه عليك، كتمشي كتصبغها. ملي كضرب واحد عامين 3 سنين كتبغي تبيعها كيقول لك مصبوغه يعني اكسيدونتي، كيردوا لك فيها ما عرفتش كيف ما درنا مشكل باش ينقصوا لك منها الفلوس منها بزاف. يعني الناس اللي عارفين 100% ماشي اكسيدونتي كيبركوا على ديك القضيه ديال اكسيدون باش ينقصوا لك الفلوس. دونك الانسان بعض المرات المستعمل كيحير الا وقع على هذه المساله هذه، كيحير واش يصلحها ولا يخليها هكاك ولا ما صلحتيهاش. ترى نفس الديكور ما تيبغي حتى حد اول يشري عندك، انت اللي كيجي وي كيبغي النقا، يعني ما كيبغيش تكون الخدشه ولا شي حاجه، حتى هو كيخاف انه حتى هو يصبغها ويطيح في نفس المشكل. يبقى يقول لا راه حقا راه تحاول تقنعو تقول انا خليتها هكا باش ما نصبغهاش باش ما نضيعها. كاين الناس انا حضرت الحالات بحال هكا، يعني ديال الناس اللي ما بغاوش يعني كيطومبل فيهم بخدوش والجناب ضريبات صغار داكشي، يقول لك ما نصلحهاش نبيعها انا احسن غير ما يقول لي شي واحد راني صبغتها ولا درت لها الفوال باش غيشك. شحال واحد كيدير لك الفوال الفوقاني بحال قلتي، يعني كيكون دوك الخدوش بساط كيمشي على الطولوري كيسحب الطوموبيل مقلوبه شي حاجه كيقاد كيسحب الطوموبيل ديجا اكسيدونتي، ما تقدرش تباع صافي. كتولي بحال قلتي بغيتي تبيعها ب 12 كتولي بايعها ب 9 8 ونص، خاسر على فلوس وجات نطيح من الفوق. والطوموبيل ما بها والو، يعني الطوموبيل زوين حتى حاجه. للاسف الشديد الثقافه هذه شويه قاصحه. هادشي اللي بغينا شويه نشرحوا للناس باللي راه مساله كيف ما قلنا الثقافه شويه غلطه، ماشي اي سياره دير اكسيدون راه، ولكن بالفعل كيكونوا بعض المرات السيارات اللي دير اكسيدون كراف. دابا كما قلت لك انا، المهم ديما الطولوري او الميكاني احترافي هو اللي غادي يفك لك المشكل. حتى الطريقه ديال السوق الا كانت اكسيدون طوموبيل اكسيدون كراف يعني اللي خطيره في السوق نورمال هو ما خصهاش داز في لا فيزيت. نفترض ان داز في لا فيزيت راه اصلا كتلقى السوقان ديالها ماشي هو، ومن الاحسن دير لا فيزيت وديها حتى الاختصاصي ان كراج. الاختصاصي هو الاول عاد من بعد لا فيزيت هي الثانيه، حيت لا فيزيت نورمالمون غادي تخلص يعني ديال البيع وداك الشيء. كنقول الاختصاصي دائما يعني ما تثقش، وفي نفس الوقت عاوتاني ماشي اي وحده مصبوغه اي وحده يعني غتبقى عاوتاني ما تشريش فعلا. خصوصا بحال في كازا هنا بالضبط، والمهم المدن الكبرى كازا طنجه كنلاحظ بان الناس اللي كيبحثوا على السيارات كيهضروا معايا مره كيقول لي راه تنبحث على السياره عييت ما نقلب وراه تلقى ديما معاودين من الصبيغ او لا ديما مخدوشين. المشكل انا كازا راه شيء عادي ان الطوموبيل تضرب لان بالزحام اللي كاين باركينغ مام
الباركينغ دابا المشكله لدرجه ان الباركينغ ما كاينش بلايص، الناس كيقدروا يدخلوهم في شي بلايص اللي ضيقين، وبعد ما تلقاش شي رينج روفر كبيره وبقى شي في شي بلاصه وبعد المرات الناس كيكون الضغط العمل وهذا ما كيلقاوش فين يباركيو، سو كيفاه كيخليو السيارات ديالهم العساس. هاد الظاهره كنشوفها بزاف، احترامات كاع الحراس ديال الشوارع ولا العساسه كيف ما كنقولوا. فكاين العساسه اللي سون ماشي ريسبونسابل بالدرجه الكافيه. كتلقى مثلا السياره ماشي ديالو كيباركي شي بارك هذا سطح هذا، كيف الطوموبيل كتقاس. ولا حتى تلقى بحال قلتي عاوتاني كاين بعض الطوموبيلات اللي تيكونوا شي صعاب في القياده ديالهم حيت ما مولفش. دابا كاين طوموبيلات كبيره الا كانت كبيره كتكون بحال دابا هو مولف شي بلاصه الصغار، كتجيب شي طوموبيل كبيره بزاف كيكون كيقي خصوصا الجوانط. اغلبيه العساسه كنلاحظ انهم كيحكوا الجوانط، ولكن ماشي حيت هما ما مسؤولينش ولا شي حاجه، يعني الاخطاء كيطراو نورمال، كيطراو سي نورمال، ما عندك ما دير سي نورمال. داكشي قلت لك. المهم يعني اون جينيرال دوك الضرابي كيطراو، يعني بحال دوك الضرابي ما يهربوكش الا كان عندك واحد الشخص اللي كتثق فيه وعارف انه غيقلب لك الطوموبيل وما غيطراش مشكل. ولكن شحال من واحد عاوتاني تيعاود يقول نفترض انا كاع ثقت وشريت هذيك الطوموبيل اللي معاود عليها الصباغه، مي نبغي نعاود نبيع. غادي نكملوا المساله هذه حتى هي مهمه. من بعد ما نجاوبوا على السؤال ديال محمد، السلام عليكم خويا، داسيا ستيبواي مزيانه وشنو هما المشاكل ديالها؟ داسيا ستيبواي غالبا تكون سانديرو ستيبواي، حيت ستيبواي كاين في سانديرو كاين في دوكر اكزاكتومون، وكاين حتى في الاخرى في اللوجي، ولكن اللي معروفه بزاف هي سانديرو. ستيبواي الصراحه ما فيهاش حتى شي عيب بالنسبه لي انا، يعني من الناحيه الميكانيكيه ولا ديال العمليه ديال السياره يعني مزيانه بزاف، تري فيابل، يعني ما فيهاش مشاكل، ما معروف حتى شي حاجه. نفس الموتور ديال داسيا لوغان، رونو ميغان، رونو كليو، نفس الموتور نفس البياس نفس كل شيء، وكلهم هادو صحاح يعني ما فيهم حتى شي مشاكل. كاين شي وحدين كيقول لك مشاكل ديال الانجيكسيون في الاول، ولكن هذاك الشيء من الاستعمال ماشي من الشركه ولا ماشي ديفو، يعني نوع المازوت اللي كدير والفلتر اللي ما كيبدلش. كاين اللي ما كيبدلش الفلتر ديال المازوت، هذا خطا كبير. شحال تقريبا خص 20000 30000 هكاك، 20000 30000 ماكسيموم. يعني بالنسبه لجميع الطوموبيلات كنقول انا، ماشي هي الداسيا، بالنسبه لجميع الطوموبيلات، لانه الا فتي هذا القدر كتعرض راسك للخطر، الريسك فقط. يعني كيكون الريسك ديال انك دير طيح في لانجيكسيون. كنعرف انا واحد السيد ما بدل الفلتر ديال الغاز واحد حتى 100000 كيلومتر، ولكن ما عمر طاح في المشكل ديال لانجيكسيون داكشي، ولكن غير الزهر. وكاين الناس اللي كاين اللي يبدلوا في 40000 50000 وطاحوا في المشكل ديال لانجيكسيون، صح. وبلا كيقلبوا الفلتر كيلقاو كله عامر. بحال الفلتر ما كيبقاش الستاسيونات كيختلفوا. دابا الا كنتي في واحد المدينه بحال فيها جوج ستاسيونات ثلاثه نقيين وزوينين، ماشي بحال كنتي في واحد البلاصه اللي فيها ستاسيون ماشي كيكونش كيديروا لونتروتيان. وكاين مشكله التيربو حتى هو كذلك، تنسمعوا عاوتاني على الرونو كامل هذاك الشيء، ولكن هذاك حتى هو من الاستعمال. ما مشي في قص واحد بكري كيديماري كيزيد ديريكت يبقى يجري، اولا كيحطونا بواحد 3 سوايع، واخا تيكون بحال ما نفترض سافرتي ولا شي حاجه وكتلقاه بحال دابا يعني مشيتي دخلتي شي بلاصه واحد عند شي ناس ولا شي حاجه، حتى 3 سوايع 4 سوايع كتقول الطوموبيل باقا سخونه ضاربه واحد 1000 ولا شي حاجه، راه نديماري ونجري. كذلك عاوتاني كتضرب التيربو بهذه الطريقه. التيربو تقريبا كيكون واحد 2-3 كيلومتر تبقى غادي بسرعه نورمال، على ما يدور فيه الزيت ويسخن مزيان، وديك الساعه دير اللي بغيتي. وتا على حساب لا فيسكوزيتي الثقوليه ديال الزيت، الا كان زيت خفيف خاص. عطيني المشكل اللي كيديروا الناس هو كيديروا الزيت الرخيصه ثقيله للاسف الشديد، لانه تيقول لك انا مع الفيدونج انا ما تيهمنيش، وكتاثر على التيربو. ولا كيمشي عند شي واحد تيقول لي شوف هاد الزيت 3000 ريال راه واعره ودايره ما كاينش زيت 3000 ريال. داكوغ، ندوز السؤال ديال يوسف، السلام عليكم، بغيت سياره اقتصاديه من ناحيه عائليه 5 افراد للاستهلاك اليومي 5 لتر استهلاك 4 ونص، واش 45 في السنه كيلومتر مدينه خارجها بمعدل 25 1000 كيلومتر في السنه. داكوغ، بميزانيه لا تتجاوز 75000 درهم 7 ونص. ما بين كيلومتر وهذا كان شويه ديال الفرق، مي بون فهمنا السؤال شنو بغى يعني السي يوسف. الاستهلاك ما يفوتش 4 ونص ل 5، وواحد المعدل ديال 25000 في السنه كيضرب كيلومتراج. ما ذكرناش حاجه واحده هو الشوفوات، ولكن المهم نعطيو حنا الطوموبيلات اللي قلال اللي تكون اقتصاديه، والورق ديالها سي نورمال يكونوا صغار. 5 لتر كاين بزاف ديال الطوموبيلات كيديروا 5 لتر واخا فيهم الوراق كبار. معقول. صراحه بحال في الثمن هذا وعائليه 5 البلايص، يعني 5 البلايص يعني كبار شويه. كنظن انا رونو سينيك فعلا، ولا غروند سينيك، طوموبيلات اللي زوينين فيابل حتى هما وكل شيء، وكاين فيهم كاع يعني بحال غروند سينيك فيها 7 البلايص، وسينيك فيها 5 البلايص يعني في راحه كامله، يعني كل واحد عنده الكرسي ديالو في اللور.
يعني دوك ثلاثه الاورانيين مقسمه الكراسه ديالهم يعني مزيانين وفيهم ديك الطبيله هكا باش الا كان عندك الدراري الصغار ياكلوا شي حاجه ولا شي حاجه في اللور. وي باب واحد تعجبكش داكشي اللي فاميليال. كاين عاوتاني لي برلين خصوصا بحال لي برلين. وي كاين بحال هيونداي الانترا حتى هي واسعه شويه من اللور ما تيقاش لديك الدرجه. داسيا لوغان حتى هي مطومات اللي واسعين في اللور ديالهم. ميم اكسنت هيونداي اكسنت علاش لا هيونداي اكسنت وي واخا ما مشيتش بحال الونترا مشيت اكثر منها. ما تيسعش بحال الانترا، ما تيسعش بحال داسيا، ما تيسعش بحال داسيا بالنسبه للثمن اللي غادي يجي. غادي لك الانترا غادي لك اكسنت جوج ما ضيقه شويه من اللور. وي كاين تويوتا كورولا مثلا. وي ممكن تجيب تويوتا كورولا زوينه وإلا قلبتي مزيان ممكن طيح في ميلينيوم. ممكن طيح في ميلينيوم من الثمن. وي ممكن طيح في كاين شي حاجه بدات يبانوا في السوق، بدات يهبطوا في السوق في الثمن. داكور. وإلا كان عندك بحال قادر على 8 لي شوفو راه كاينه باسات بحال فولكسواغن باسات كمثال. كنظن من الاحسن وحدين في هذاك الثمن 2003 2004. واخا ويشوفوا واخا ويشوفوا على ويشوفوا وي 1500 درهم الا كنتي قاد عليها. هي كتكونسومي تقريبا 5 لتر في 100 كيلومتر ماشي بزاف. الميكس ديالها كتكون 5. الا كثرتي في المدينه بزاف ومعيق غتمشي يطلع لك 6 ونص. داكور. فنتمنوا اننا نكونوا جاوبنا بما فيه الكفايه السؤال اللي داز. ندوزو السؤال ديال ياسين. السلام عليكم. بي ام دبليو سيري 3 320 مقارنه مع اودي A3 اس لاين في الكونسوماسيون. بي ام دبليو سيري 3 و اودي A3. ما قالش الموديل حيت دابا ما عرفناش واش ايسانس ولا مازوت، واش 320 اي ولا 320 دي. واش من سيريه واش. الا هضرنا على الديزل اللي هو اللي مشهور بزاف، ولكن راه حيت كاين اختلاف عاوتاني بين السنوات. عاوتاني ماشي موديل 2007 ما كيكونسوميش بحال 2011 ما كيكونسوميش بحال 2017 ولا 2017 بحال الاخرانيه كاع. عاوتاني كيكون اقتصادي كل ما جينا في الاخرانيه اقتصاديه بزاف كاع هاد الاخرانيه. الكونستركتور كيحاول ديما يصحح هاد الاخرانيه هادي راه كتكونسومي. كاين عند شي ناس كتكونسومي دابا 4.8 تيقول 4 فيها 190. شوف يعني راه شي حاجه اللي بحال كتقول ما يمكنش. اللي ما يمكنش فري. باش تعرف هذا التكنولوجيا فين تطورات لا بريسيزيون اللي كاينه في الموتور. اون جينيرال اودي A3 غادي تكونسومي قل. علاش؟ لان اغلبيه اودي A3 اللي غتلقى في المغرب فيهم موتور صغير على 320 سواء ايسانس سواء مازوت. حيت 320 اي في الايسانس فيها 170 شوف نقولوا في الاو 90 ولا او 92 وفي 320 دي فيه حتى هو 177 شوفوا. ولا مشيتي للاف 30 يعني موديل 2013 2014 2015 فيه 184 شوفوا. ودي اطروا عتالي بيتي 184 شوفوا قليله شويه ماشي ما كثيراش بزاف. اغلبيه كتلقى اطروا تلقى 140 ولا 150 شوفوا هما اللي كتلقاهم موجودين. 150 هما اللي كاينين بزاف. ولكن انا كنظن واخا بعض المرات كنشوفوا باللي البان واخا بلو بويسونت على الاودي كتكونسومي قل الا درنا نفس الموديل مثلا 2012 2012. حيت علاش؟ حيت كاين فيها النيوترومتر كبير يعني اللي كيخليك انك هو الكوب عزم الدوران. وي فيها الكوب الكبير اللي كيخليك انك تمشي بفيتاسات كبار في سرعات قلال. وي اللي كيخلي الار بي ام طايح ماشي طايح لذاك النيفو عاوتاني اللي طلع الكونسوماسيون حتى انا هبط بزاف عاوتاني كتزاد الكونسوماسيون. ولكن بحال قلتي يعني ممكن فهمتي انك كتلعب بالفيتاسات كبير اولا تطول في واحد الفيتاس ما تبقاش تشونجي. فهمتي بحال دابا كنت كتخليها تروازيام ولا كاتريام وكتبقى غادي واخا تنقص شويه السرعه وكتعاود تزيدها بزاف يعني ما كتشونجيش الفيتاس بزاف. وهذا يعني سواء اوتوماتيك سواء مانيل ما كتبدلش هذاك المجهود ما كاينش ذاك الفرق باش تعاود الموتور يطلع. فهمتك كتخلي الكونسوماسيون تكون ناقصه. وبليس ما يمكنش تقارن عاوتاني A3 مع السيري 3 لان A3 عاوتاني طوموبيل صغيره وضيقه وداك الشيء. سيري 3 كبر شويه. سيري 3 كبر وسيري 3 عاوتاني سبورتيف بزاف. سيري 3 نقدروا نقارنوها مع الأكات في الكاروسري ديالها. وي السيري 3 مع الاكات. وي فعلا. والسيري 3 كتبقى سبورتيف واخا تبان لك ادي 3 صغيره داك الشيء القياده مش غتخدم اكثر حيت تدفع باللور اهم حاجه. وزائد ان السسبونسيون ديالها وكيفاش هي مقاده انها طوموبيل سبورتيف فعلا. عائلي شويه او سبورتيف او ميم طون ميلونج. وي لوكس وسبورتيف او ميم طون. ولكن هي غاديه سبورتيف اكثر ما غاديه داك الشيء الاخر حيت ثاني كاين الاودي اكات كتميلونجي هي اللي كتميلونجي مزيان. وي سا مارش داكور. عندنا سؤال ديال حمزه سيل فو بلي فوتر افي سور لا مرسيدس كلاس ا 200 2015 باك اي ام جي. 2015 باك اي ام جي. طوموبيل عمرها الصراحه ما فيهاش مشاكل. ا 200 تكون ديزل سيدي ديزل فيها موتور 1.6 لا ما اعتقد وي 1.6 كاين فيها 130 شوفو ولا 160 شوفو. تي ديمونستراسيون ديالها هذه خاصها لا ا ام جي هذه فري ا ام جي هذه ماشي باك. ماشي باك. المهم طوموبيل زوينه بزاف
ديال الشباب. الموتور ديالها معروف بزاف، اللي هو اللي كاين اصلا في الموتور ديال رونو حتى هو اللي تخي فيابل بزاف، ولكن خارج لا نورم زايده. لا هو يعني مقاد على حساب المرسيدس، هو يعني موتور اوريجينال ديال رونو، يعني الماتيريال داكشي كلشي ديال رونو، يعني راه الموتور اللي داير اللي فيابل ومعروف، يعني كاين في نيسان قشقاي، كاين في فيابل وايكونوميك، كاين بزاف ايكونوميك. وي انا صراحه في الاكلاس كنفضل ا 200 و 220 220 ا 220 وي وال 200 ا 200 زوينه ماشي ما زويناش، ا 220 كتعطيك عاوتاني الشعور اكثر اكثر اكثر. 180 ال 180 180 ما عرفتش، ما كنفضلهاش. و 160 لا لا خرجتها كاع دابا. لا ماشي داكشي، لا الاقتصاد انا كندوي على الاقتصاد داكشي، ولكن انا واحد الحاجه القضيه اللي كنبغي ماشي طوموبيلات عيانين ولا فيهم مشاكل ولا شي حاجه، بالعكس زوينين وكيشريهم الناس وكيشكروهم وكل شيء، ولكن فين كاين الاشكال بالنسبه لي انا شخصيا، بحال دابا فاش كنركب في لا مارك مرسيدس، خصني نركب في مرسيدس بجميع الاشياء ديالها، يعني بالقوه بالفخامه بليزوبسيون بهذا، ماشي غير نركب في المرسيدس بليزوبسيون ديال كمثال شي طوموبيل ناقصه لتحت كاع، غير باش تسمع غادي على باش تسمع راكب في اللوغو، راكب في اللوغو بلاش. ما ركبنيش في طوموبيل اخرى بيان ايكيبي احسن، في هذاك بيان ايكيبي وفي هذاك الموتور بلا داك الثمن طالع بزاف. لا عندك الحق. حتى انا كنبادل نفس الراي ديال حسام. ندوزو سؤال الحسن، واش مزيانه وشنو السلام عليكم بعدا خويا، واش مزيانه الكاتجار المشاكل ديالها، وشنو المشاكل ديالها؟ فوالا ملي كتدخل عربي مع فرونسي لومبلاسمون ديال هذا كيتخربقوا، ما كنبقاش نعرف واش نسبقوا عربيه ولا نسبقوا فرونسي. وي رونو كاتجار لحد الان ما ديمونستراسيون ديالها هادي لا توت اوبسيون، هادي ربما الالور ميم بلوس كاع، وي لا ديفينيسيون على برا. المهم اون جينيرال كاتجار زوينه، الطوموبيل زوينه بزاف، واسعه وكبيره على نيسان قشقاي، يعني تتشاطروا بزاف ديال البياس مع نيسان قشقاي. الطوموبيل صراحه مخيره ما فيهاش مشاكل. بالنسبه لي انا كنفضل تكون موتور 1.6 ماشي 1.5، لان شويه البو ديالها ثقيل، وشويه داك 1.5 كتلقاه ماشي في المدينه، في المدينه مخير عادي ما كتحس حتى شي حاجه، ولكن واخا تكون هاز الثقل، ولكن بحال قلتي في شي طلاعي في شي دوبلاج فاش كتبغي تدوبل شي مرات على غفله، يعني تكون الطريق عامله كطيح ديك الفرصه باش تدوبل، خصها 1.6 شهور 1.6 كتلقاه غادي معاك، 1.5 كتلقاه شويه داير بحال في الميغان كيجي مخير، ولكن في الكاتجار كاروسري كبير فعلا. ندوزو السؤال ديال عبد المنعم، السلام عليكم الله يخليكم. بالنسبه للمبتدئين اشنو احسن باش كتنصحوني، سيتروين سي 5 او بيجو 508 نفس لاغام نفس وشنو هما ثمنهم في السوق؟ وشكرا. مرحبا بك السي عبد المنعم. سي 5 او بيجو 508 مبتدئ واش مبتدئ في السوقان ولا كنتي مبتدئ في السوقان بالنسبه للطوموبيلات كبار شويه قاصحين، خصك انت ساكن في شي مدينه كبيره، يعني البلاصه خصك ديرها في عقلك. انا غادي تبلاصي غادي محنوك العبارات كبار العبارات كبار، وخصوصا 508 ولا سي 5 راه طوموبيلات اللي كبار نيت كبار فعلا، كبار وعراض، يعني ماشي بحال قلتي داسيا ولا شي حاجه يعني صغيره مقارنه بهم. الا كنتي مبتدئ يعني في الشراء، يعني اول مره بغيتي تشري ماشي مشكل، يعني كنتي مولف السوق مولف عارف السوق عارف بلاصي كمثال داكشي، ولكن في الشراء مبتدئ ماشي مشكل، طوموبيلات زوينين. ال 508 طوموبيل شويه سي 5 اللي كونفور كونفورتابل ديما سيتروين كتكون زايده واحد اللمسه شويه ديال الكونفور. انا اصلا كتقلب هي على اللوكسيه، هي طوموبيل لوكس مقارنه يعني بالاستراتيجيه ديالها القديمه. هي اصلا دابا تطمح ديما اللوكس، كاش خرجت لا مارك ديال الدي اس فعلا على سيتروين زعما باش تبان الطوموبيل لوكس اكثر. صراحه بجوج زوينين، اللي لقيتي فيهم رخيصه وكاين فيهم بجوج من الوراق، كاين فيهم 1500 درهم وفيهم 700 درهم، بجوج زوينين. الانسيس وكاين 2 لتر. كنتي كتكثر بزاف في لوطوروط والسفر بزاف خذ 2 لتر، كنتي كتكثري في لافيل بزاف خذ انسيس من الاحسن. داكور وهما تقريبا نفس 508 الا كومباري نفس الموديل مثلا 2013 ولا داك كنلقاو قل شويه في الثمن. لا بالعكس تلقى سيتروين سي 5 قل سي 508 مشهوره اكثر لربما والبياس ديالها اكثر. سي 5 عاوتاني قديمه شويه بحال قلتي بانت قبل، و 508 خرجت من وراها داك الشيء. علاش بالنسبه للثمن كيبداو هما تقريبا من بحال نقولوا ماشي الخاويه فيهم، ولكن اون تري كام ديالهم في لوكازيون كيبداو من 9 مليون انت غادي طالع على الفوق، يعني ممكن تلقى وحده ب 910 11 على حسب الليطه ديالها كيفاش دايره، اكسيدونتي ولا ماشي اكسيدونتي.
صافي مساله ديال الاثمنه ما نتناقش مع السي حسام ملي قالها غنقول لي بسم الله. ندوز السؤال ديال محمد. سلام خويا، هو votre avis sur la Toyota Avensis modèle 2004-2007 diesel, pièces de rechange et fiabilité, merci. Je vous en prie assis Mohamed. وي تويوتا افنسيس بالنسبه للفيابيليتي خاص ما غاديش نهضروا عليها لانها طوموبيل تري فيابل احسن بزاف كاع، احسن طونسيرات اللي صحيحه في لاكاليتي ديالها، ديمونستراسيون ديالها. وي هي اكزاكت فوالا صحيحه وفخمه، يعني طوموبيل ميم هاد لا جينيراسيون هادي. هاد لا جينيراسيون هادي الجينيراسيون هادي كانوا خرجوا على ضد في باسات وفي مرسيدس سي 220 ديال ديك الساعات، يعني كاوكاو اللي كنقولوا دابا كاوكاو. لا كتبان لنا لا غير السي داكشي هذا هو المهم. بالنسبه للبياس هو موجود غالي شويه، ولكن بحال قلت الا قارنا نيت مع الباسات ولا المرسيدس تقرا بحال داكور. وي في نفس الجينيراسيون حتى هي 2004 2005 فاش كنهضروا. بالنسبه للموتور انا كنفضل الموتور الكبير خصوصا في الافنسيس. الموتور داك 126 شوفوا شويه عيان 2 لتر 2 لتر شويه ناقص 126 شوفوا. وكاين الاخر 2.2 هو اللي زوين فيه 150 شوفوا نفس الموتور ديال راف 4. كاين واحد فيه 180 هذاك الديواني ما كتلقاش دوبل في المغرب، حيت كاينين هادو ديواني في المغرب وفيهم فعلا فيهم 180 شوفوا، ولكن اللي كثير في المغرب عاوتاني هو اللي كثير الموتور ديال راف 4 اللي فيه 2.2 وانت كتردي سميتو 150 شوفوا. هذاك موتور واعر كيجي مع الطوموبيل واعر بزاف، كتجري اكثر من باصات، كيجي واعر في الطريق، كتبان طوموبيل زوينه. داكور و2 لتر قلتي 126 قلت لك الصراحه زوين ماشي ما زوين فيابل، ولكن في الكونسوماسيون ما كاينش فرق بيناتهم بزاف خصوصا الطريق مسرحه. ربما الاخر قل كاع يقدر يكون قل في لا كونسوماسيون. يعني انك كتمشى في لافيل بزاف من الافضل انك تاخذ 126 قاضي غرض، ولكن الا كنتي كتسافر مره وكتهز شي تقول داك الشيء 150 غادي غتحس انك الطوموبيل شاريها يعني بكل شيء. انا ديما كنبغي الطوموبيل تكون عامره فول، ماشي في لي زوبسيون علاقه في الموتور. لي زوبسيون ممكن بحال قلتي كاين شي زوبسيون اللي ما عندهم ما دير بهم شي مرات مثلا، ولا تزيدهم الموتور لا ولا ممكن تزيدهم فعلا. الموتور لا، الموتور صعيب شويه انا كنزيد الكونفور لابيتاكل ديالها لا ما نهضروش. لا كونفور وصحاح فيها الماتيريال صحيح صافي. تويوتا قتاله مدمر. داكوغ ندوزو السؤال ديال علي. بونجور، اشنو بان لكم في جيتا 2017 دوك تاع امريكان ثمنهم في السوق؟ فيرسيون امريكان وي هما بانوا بزاف هما والجولف. وي اغلبيه دابا الجيتا اللي كيتباعوا دابا تقريبا فيرسيون امريكان، وكاينه فيرسيون كوريا هما هادو فيهم هادوك العلامات. السينيال كيبقى ديما بالاورانج. الجيتا ديال الباسات هادي لا جيتا وي جيتا. وشنو سولنا هو باسات؟ لا جيتا صافي خلاها، حيت سميتو الجيتا كتبان بحال باسات امريكان شويه امريكان بحال تكون في الكالون بحال خاصة الا ما كانتش لي ماتريكولاسيون كتبان تقريبا عند نفس الشوفه، خاصة من الجهه للجنب. وي هاد لي جونطنيت هما اللي كيخرجوا لا فينيسيون عندنا دابا. لا نفس الطوموبيل، هاد الطوموبيل فوتوكوبي دابا هادي اللي كتخرج سميتو. شكرهم الناس صراحه. لا واعرين خارجين من ستاندارد ديال زيتازوني اصلا خارجين بكاليتي يعني ديال امريكا وداك الشيء، على قبل لي ميسيون داك الشيء جابوهم من المغرب. ولكن قضيه العزل والكارنيتور كاليتي هذا وي كاينه، حتى الموتور جاي تسيو في البويسونس هذه شي حاجه زوينه كاينه عند الناس اللي والثمن وحتى لي زوبسيون ستاندار باش جايين زوين. يعني كتلقى يعني اللي كتبدا بها كتلقى عامره بالكوير هذه ليكرون كلشي فعلا زوينين. الثمن شنو 2017 كيديروا جداد بعدا كيديروا 20 مليون، كيبداو اكثر من 20 22 تقريبا. لا دابا حاليا جداد كاين 2017 الساعات ما بينه وبين الجولف 8000 درهم. دابا تقريبا تلقاهم ب 15 14 ونص 16 2 لتر 150 شهور و 140 143 داك 150 دابا حاليا حيت دابا حاليا هذاك راه بحال قلتي في 2019 ندوي على 2017 هي 143 شهور. داكوغ وتوكل على الله. لا طوموبيل زوينه الله يعمرها سا مارش. كاين سؤال هشام. بونجور، كيا سبورتيج او هيونداي توكسون؟ بزاف ديال الناس كيسولوا نفس الطوموبيل. وي واخا بزاف الناس كيقول لك كيا سبورتيج من ناحيه الديزاين ديالها خصوصا الجداد ناقصه شويه ولا زوينه. كاين اللي كتعجبو كتبان لي مانيا في الديزاين ديالها كومباكت بالنسبه لي سبورتيف كثر سبورتيف. وراه هما اصلا داكشي اللي قصدوني تيديروا بها، يعني انهم يردوها هي سبورتيف ويبعدوها شويه على التوكسون، واخا هي راه نفس الطوموبيل
غير سبورتاج راه شاده شويه في الطريق شويه على توكسون، والتوكسون عاوتاني شويه كونفور على سبورتاج. كونفور عائلي اكثر، بلوس سباسيوز من الداخل شويه. واحد شويه، حيت هما عاوتاني هيونداي كتقلب على الكونفور وداك الشيء، فعلا. وكيا كتقلب على طوموبيل سبور، يعني كتقلب هي اصلا ما كرهتش ترد راسها مارك سبورتيف. وي يعني كتحاول تخرج طوموبيلات سبورتيف باش ينافسوا طوموبيلات لي سبورتيف، بحال كاينه اصلا تقاد دابا في السير ديالها، هي كتقاد واحد كيا سبورتيج ان يعني بحال قلت لي كتنافس بحال قلت لي الجي ال مرسيدس 45 اي ام جي، يعني فيها 300 شوفو، يعني ايسانس 300 شوفو، يعني طوموبيل سبور ديال باقي ما كتكوميرساليزاش. لا باقي يلاه كيخدموا في السير ديالهم، ولكن كاين التصاور ديالهم. واش مول هيونداي هو ابن ديال الملكيه؟ هذه المساله دي الا كان ممكن نطرقوا عليها فيت في، ما عرفتش انا، حيت هما واحد ولد الاخر. واش كيا واش هيونداي؟ نقلبوا نعاودوا نقولوا لكم شنو كاين. ندوزو للسؤال لهشام. ان بودجي ديال 20 مليون، كيل فواتور سبور 2.0 ديزل ا شوازير في لوكازيون كوتي فيابيليتي et qui ne dépasse pas 120 000 km. Et merci. Je vous en prie, Hicham. Voiture sport. Oui, 120 000 km. 2 litres diesel. Un Golf. Non, le Golf, c'est sport. Seat Leon. Seat Leon, oui. Seat Leon FR. لا الجولف jamais, mais la sportivité le confort en même temps. non. الكونفور اكثر. شي الا ركبتي في الجولف سات جي تي دي وكنتي في سيات ليون. ليون بلو سبورتيف. فيرم سسبونسيون ديالها. فيرم وكلشي. الجولف كتحس بها كونفور، حتى مع المده كتحس بها كونفور. شحال من واحد كيشري الجولف على قبل ديك العقليه ديال السبور كيبيعها بالزربه، ولكن اللي شرا الجولف على العقليه ديال انه بغى الجولف كيحماق عليها وكيبقى فيها، حيت الجولف واعره ولكن واعره في داك الشيء ديالها. وي. وعاوتاني ليون حتى هي واعره فاش في السبورتيف ديالها. ولكن ليون بات الثمن يخرج جديده. وي ممكن يخرج جديده اوكازيون بغا دوكازيون. بحال عاوتاني ممكن يشبع عاوتاني كمثال اللي بغى طوموبيل فغي سبور هي بي ام دبليو 120 دي. 120 دي. وي يقدر يجيبها هذا الثمن ديالها. الا كنتي باغي طوموبيل صغير اولا بيتي عاوتاني ستري 3 عاوتاني حتى هي ستري 3 320 دي الاف 30 عاوتاني حتى هي طوموبيل. حتى في البيدجي نيت. يقدر يجيبها في الثمن هذا. لي موديل جداد بيان سور. وي طبعا. وشكون احسن باك ام؟ تولي باك ام يزيد الا كان باك ام اوريجينال، يعني خصك تعرف واش في الوراق خارجه باك ام ماشي مولاها ملصق البارشوكات في وي عند شي واحد، حيت لا ملصق بارشوكات راه ما كاين حتى شي خاص تكون هي السسبونسيون ديالها. باك ام راه السسبونسيون ديالها بوحدهم فعلا هي بوحدها اون جينيرال، تكون حتى في البروغراماسيون ديالها مبدله. انا كنفضل 120 السيري 1 120 دي. بات بيدجي هذا موديل طالع 2 لتر هي 180 شوفو 184 شوفو ديجا. هذه مش زوينه. كنفضل انا بي ام دبليو 120 دي، مع ذلك عندك مشكل في الاسباس غتمشي 320 دي. هذا هو احسن طوموبيل سبور. ممكن تقلب حتى في الالفا روميو حتى هو ممكن. الفا روميو جولييتا وي. جويلي اللي باقي غاليه شويه حتى سبور صعيب باش تجيبها 20 مليون. صعيب تجيبها مليون، ولكن صراحه طوموبيل سبور نيت احسن كاع من السيري 3 في السبور. كيخافوا من الناس ماشي صحاب سيري 3 كيخافوا من صحاب جوليا. وي. وكاين عاوتاني الجاكوار الاكس او، ولكن حتى هي باقا شويه غاليه. الا لقيتي حتى الجاكوار اكس او حتى هي راه المنافسه ديال السيري 3 حتى هي راه سبورتيف، يعني شاسي الومنيوم خفيف بزاف وشاده في الارض مزيان نيديا بصح. حيت الطوموبيلات العاديين ديالها شادين في الارض مزيان، احسن من شي طوموبيلات سبورتيف اللي تيقولوا سبور يعني ندير بزاف. سا مارش. ندوزو السؤال ديال سعد سيل فو بلا، شنو بان لك في اوبل كومبو لايف؟ اوبل كومبو لايف يعني بحال الكونغو. وي فعلا. طوموبيل زوينه هي يلاه بانت، ولكن هي ديجا ديجا معروفه دايره الشعبيه ديالها. دايره الشعبيه ديالها والموتور ديالها زوين. الديمونستراسيون ديالها هذه جديده، كاروسري اخر كاروسري خرج فيها. هي كومبو لايف نيت. في الجنب كتشبه شويه التيب هذا حنا نفس الطوموبيل اكزاكت تيبي بارتنر، نفس الموتور ديال بوجو اللي فيها فعلا، نفس الماتيريال ديال بوجو. دابا اوبل البي اس ا اوبل ديال بي اس ا نفس سميتو بحال سيتروين بيرلينغو بحال بوجو الاخرين الريفت ولا سميتها الريفتر. نفس الطوموبيل نفس كل شيء، غير هذا بالديزاين ديال اوبل. يعني بحال دابا بالنسبه للثلاثه راه بحال خاصك انت الديزاين اللي عجبك، الديزاين ديال برا والديزاين ديال داخل. والاثمنه ولا زيكيبمون، حيت كاين دي زيكيبمون تلقاهم في هذه ما تلقاوش في هذه، واخا جروب واحد هو بي اس. وي يعني ممكن تختار فيهم بثلاثه، يعني ما تكونش غير مفيكسي على وحده، تختار فيهم بثلاثه. شريتي اوبل شي اخرى كلهم زوينين. سا مارش. ندوزو للسؤال ديال الكسندر. بونجور لي زامي، جيزيت انتر اون داسيا دبليو او اون غولف 6 2012. داسيا دبليو سي با لو ميم سيغمون مي ماشي بحال ولكن هاد الكيستيون كيطيحوا فيه بزاف ديال الناس.
خصوصا حيت الجولف 6 كمثال طوموبيل اللي مغريه، يعني طوموبيل زوينه صراحه. غير اللي غنقول لك انايا في هذا الاختيار هذا صعيب نختار يعني بلاصتك، فهمتي، حيت تيبقى داكشي شخصي وعنده علاقه يعني شحال كتشد في الشهر وكيفاش المصاريف ديالك وداكشي، يعني صعيب نعرفوهم. هو انا شريت الدبل في اون جينيرال سوا داسي سوا غيرها، انا غادي تهنى واحد المده من البياس، الكونسوماسيون ناقصه، لا فيزيت ما كايناش، يعني ما كتخلصش لا فيزيت كل عام، فاش كل عام تبقى تشد 5 سنين، يعني كاين بزاف ديال لي زافونتاج. ولكن مقارنه بجولف 6، جولف 6 عاوتاني طوموبيل اللي شعبيه معروفه، عندها قيمه، عندها الكونفور زايد فعلا، الكاليتي الماتيريال، ولكن عاوتاني ممكن عاوتاني طيح عاوتاني في المشاكل ديال تلقاها مدقوقه مشفوره مدايره كسيده، موتور عيان، لا فيزيت كل عام، لا فيزيت كل عام على حسب المدينه ديالك عاوتاني كيفاش شي مرات لا فيزيت تكون عذاب بحال كازا، اللي كيكون عاوتاني تفيق مع الصباح بكري وانت حاط بلاصه مثلا الوحده ولا شحال هاد الجديه، يعني بحال هكا تاخذ هاد المعايير وبياس غالي شويه على مقارنه بداسيا كمثال. داسيا باقا في الكارونتي، بلي غتحيد من الكارونتي او لا واخا كاع وصل الكارونتي وطاحت يعني شي بياسه يعني بحال كتاب الله ضربتيها مع شي حاجه، البارشوك ديالها ماشي بحال البارشوك ديال جولف 6. وي فعلا، يعني كما قلت لك اذا كان عندك القدره انك تمشي لجولف 6 سير، الا قدرتي تقلب على وحده نقيه. ما كانش من الافضل كتمشي امن حاجه هو الدبل في، ودبل في كتسنى 5 سنين تقريبا، 5 سنين كتكون مرتاح مع دماغ. داكوغ. عندنا سؤال ديال محمد السلام، فوتر افي سور سكودا سبيس باك اي ميرسي. جو زون بريس. سكودا اوكتافيا سبيس باك، وي لا فيرسيون سكودا اوكتافيا اكزاكتومون. هادي ماشي اوكتافيا، هادي جو بونس رابيد ياك؟ رابيد اكزاكتومون. انا قلت اوكتافيا غلط فيها، انا غلطنا بجوج. وي سكودا رابيد صراحه زوينه، الله يعمرها دار. الطوموبيل اللي واعره، فيها موتور 1.6 تي دي اي اللي موتور معروف فيابل، وحتى الماتيريال ديالها صحيح وكلشي صحيح. واخا اديسيون بريك ديالها ولكن كتبان بحال اللي قلتي هاتشباك شويه، لا كتبان بحال هاتشباك شويه، حتى فاش نشوف في الشارع كتبان بحال هاتشباك فعلا. كاينه خاص الفيرسيون ديالها العاديه، خلاص الا بغيتي السيدان يعني سيدان صغيره، سيدان صغيره بحال اطروا سيدان، لا كبر من اطروا، هي بحال الداسيا. الداسيا يحتموا اصلا المنافسين ديال الداسيا نورمالمون، هي بالثمن طالعه شويه، المنافس ديال هيونداي اكسنت. وي حيت كان في ذاك الثمن كانوا ديك في جديد كيديروا 16 مليون حتى لشي 19 ولا 20 مليون. ملي كندوزو بيان سور الاوكتافيا راه كانوا نهضروا مع لي سيغمون اخرين الالانترا، لا اوكتافيا عاوتاني بوحدهم هادو. وي المهم طوموبيل اون جينيرال الله يعمرها دار، قلبها مزيان، دير دياغنوستيك، تحقق من الكيلومتراج واش حقيقي. قليله شويه ما كنلاحظوش بزاف في الشارع. الرابيد كنشوفوا اوكتافيا بزاف، اوكتافيا على الرابيد سوبرب. رابيد كانوا خرجوهم وحبسوهم بالزربه. فابيا ورابيد اوكتافيا قديمه بزاف، رابيد قديمه. لا اوكتافيا قديمه بزاف، الرابيد ما قديماش بزاف، الرابيد بانت شي 3 زون وصافي حبسوها. 3 زون دابا السنه 3 زون. دابا لا قبل راح دابا شي عام دابا هادو اللي حبسوها ولا اكثر. داكور. دابا فاش بانت كي بانت بحال تيدار شي 3 زون 4 ويحبسوها صافي. 3 سنين 4 سنين اللي هما كيصنعوا فيها. كيصنعوا فيها صافي يحبسوها صافي، ما بقاش كيبيعوها صافي. لا هي لا السيارات الاخرى توليدو فعلا، حيت كانت سكودا، ما تختار سكودا رابيد ولا سيارة توليدو كتبان شويه كبر، كتبان شويه كبر وشويه سبورتيف وزوينه، كتبان في الديزاين ديالها شويه. المهم على حسب داكشي، انا كتبان لي هي حسن في الديزاين، شي واحد اخر كتبان لي رابيد حسن في الديزاين، سا ديبون داكشي اذواق. وي سامرش. ندوزو سؤال ديال ابدال السلام، بغيت نسول على مرسيدس كلاس بي 180 وعلاش حتى هي في الثمن طايحه بليتو في الثمن، واش فيها مشاكل فعلا؟ حتى الكلاس بي كنشوفوها قليله الا كومبارينا مع لا كلاس سي ولا كلاس ا ولا كلاس او. حنا غادي نعطيك سبب واحد علاش الكلاس بي ما طايحه في الثمن وقليله اصلا في السوق، حيت عندنا هنا في المغرب ما عندناش توجه جهات السيارات العائليه، وكلاس بي كتعتبر من العائله، هي ما كتشبهش الملتي سبيس. ملتي سبيس ماشي هاتشباك يعني بحال الجولف وبحال الا كلاس كمثال، ولكن هي شويه عائليه يعني بحال السينيك بحال داكشي، واخا ما وصلش الحجم ديالهم ولكن راه هذاك هو القصد ديالها اصلا، بحال كارينز صغيره شويه. بحال كارينز. حنا اصلا هذا النوع من الطوموبيلات ما كتشوفش في المغرب بزاف، يعني اغلبيه الناس واخا كتلقى عندهم العائله كبيره كيمشي ياخذ السيدان ولا كياخذ كات ما غاش يجي ياخذ هذه. هذا هو اللي يجعل انها تكون فقط طيح ثمن قليل، من ناحيه المشاكل ما فيهاش. الموديلات الاولين القدام ديال البي كلاس الاولانيه كان فيهم بعض المشاكل، لابواط ترانسميسيون لابواط بحال موديل 2009 دابا يا 2020 ما فيهمش مشاكل، يعني ما فيهمش مشاكل، ولكن الاوكازيون راك تقلب مزيان، تقلب بيان سور، مشي عند سبيسياليست الانسان يحاول يفيريفي، ماشي تسمع مثلا مشاكل طيح الشاري ديالك، لا طبيعه الحال سي نورمال، قلب مزيان، حيت اللي مولاها اللي قديم ما عرفتيش شنو كان تيدير فيها بصح واش بيان اونتروتوني ولا لا فعلا. ندوزو السؤال ديال خالد السلام لي زيكسبير، تبارك الله عليكم على هذا اللايف، كنشكروك بزاف
قليل اللي كيشكرنا السي حسام ولا 120 الف درهم. واش حسن نشوف الجولف 6 ولا الفورد فوكس؟ لي مهم عندي لا بويسونس ولو كومبورتمون سبورتيف. الله المعين اللهم امين. كنشكرك السي خالد. سؤال واضح بزاف. هو سؤال واضح وشويه قاصح في الاجابه ديالو. قاصح في الاجابه ديالو. هو صراحه طوموبيل بجوج زوينين، غير هو فورد فوكس راه طوموبيل سبورتيف. وي جولف 6 كونفور المهم ماشي كونفور 100%، ولكن المهم يعني بحال قلتي قدام الفوكس ما كاينش مقارنه. زايده الكونفور. غير هو الجولف 6 مرات باش كتغلب الفوكس هو بالبويسونس. علاش؟ حيت بحال كاينه 140 شوفو وكاينه 170 شوفو، يعني الجي تي دي ديالها يعني بحال واخا 12 مليون ما تجيبلكش جي تي دي ولكن تجيب لك 140 شوفو 2.0 فعلا. كنقول لك قدرتي تشري جولف 6 2.0 شي حاجه ديوانه وعامره بلي زوبسيون من الافضل. كنتي ما غاديش تشري بحال هذه يعني غتاخذ غير 1.6، من الاحسن تاخذ فورد فوكس، ولكن خذ عاوتاني فيرسيون سبور ولا تيتانيوم، ما تاخذش تراند راه ناقصه في البويسونس. ناقصه في البويسونس وحتى في الثمن حتى في البيع ديالها شويه تقل. البيع في لي زوبسيون ما كاينش بزاف لي زوبسيون فيها. هذا فقط هادشي اللي ممكن نقول. بالنسبه للفيابيليتي راه بجوج تقريبا بحال بالنسبه للفوكس حضي شويه غير مع لومبرياج، بحال بلي تكون في الضوء احمر ما تبقاش عافط عليه، واخا يبان لك يعني بحال دابا الاعداد ارقام بحال دابا شحال واحد كيشوف داك الكونتور شي مرات ديال الضوء احمر كيكون لا كيكون فحال عقد فيه 10 ثواني وكيبقى يخلي الفيتاس ويبقى مغاطي على لومبرياج. كيخرج 10 ثواني راه كتخرج على البلاطو ديال الدومبرياج لو كيت كامل كتخرج عليه ديال بصح. جوج ثواني ثلاثه صافي خصك تحيد، راه ثاني يعني بحال قلتي ديك الوقيته فاش كتدفع هكا صافي اللي بغيت تحافظ عليه. بغيت تحافظ فعلا. دونك باختصار انا كيبان لي باللي الجولف 6 احسن بيسكو هو اهم حاجه عند السيد هو عند السي خالد بيان سور هو لا كومبورتمون سبورتيف والبويسونس. وي وهادو دو بوين صالحين اكثر للجولف 6 اكثر من المهم خاصها بويسونس. دابا تنزل البويسونس عاوتاني ممكن تزيدها في الفورد فوكس بالغو بروك. ممكن دير الغو بروك ممكن تطلع. كاين دراري مطلعين 160 150 شوفو كطير يعني ماشي ان 5 وي الان 5 ديالها هي وي الان 5 ما كيتاثر زعما ما كاينش مشاكل حيت دابا خصك تعرف عندما تمشي. كاين دابا الناس كاع في المغرب دابا اللي دخلوا الداينو يعني داك اللي تيعبر البويسونس يعني ماشي كدير لك الغو بروك وكيقول لك حكا راه زدت لك 30 شوفو ديك الساعه كيشوف واش فريمون هو كيتيستيها قدامك كتشوف داكشي قدام كتحرك يعني كيطلع فوق الداينو راه غتشوف راه كاين واحد الشركه سميتها داينو تيست وكاين واحد اخرين عاوتاني تا هما واقيلا مدخلينو راه كيديروا يعني كيدير التيست قدامك كيعبر لك لا بويسونس قبل وكيعبر لك لا بويسونس من بعد وكيشوف حتى البويسونس واش ناقصه في طوموبيلتك. حيت شحال من واحد كيدي بحال واحد السيد كان دا جولف 7 فيها 150 شوفو ولكن مشى عبر لقى فيها 130 شوفو ولكن اوكازيون ماشي من جديد ولقى مخنوقه وشحال من حاجه يعني تا مشى قاد لها داك الشيء عاد رجعت البويسونس عاد دار الغو بروك يعني بحال هاد الطريقه هذه عاد كتحمي طوموبيلتك ماشي انت غتزيرها بالبويسونس اكثر وهي ديجا مخنوقه فعلا اصلا امباكتي شي اورغان فعلا. ندوز السؤال ديال ياسين الادريسي. بونجور que pensez-vous sur Volkswagen Arteon et merci. الادريسي ما فهمتش هذاك الادريسي شنو خطا في الكتابه ولا شي حاجه. داكور المهم ضربت قصدني انا الادريس علي ابراهيم انا سميتي علي ابراهيم بزاف الناس كتخالطوا المساله وي ممكن anyway نهضروا على الفولكسواغن ارتيون هي هذيك باسات سيسي هي هذيك باسات سيسي ارتيون هي تطور ديال باسات بقاوش يخرجوا باسات سيسي غير بدلوا غير السميه اما بحال قلتي نفس الفلسفه يعني غاديه يعني طوموبيل اللي كوب وكاتر بورت كوب الشكل ديالها الخارجي خصنا بهاد لا كولور هذه وي الارتيون هذه خاصه ديال العربه كاع الايرلاين اللي فيها 240 شوفو مازوت 240 شوفو 2 لتر جوج تيربوات 240 شوفو احسن تدي كاين لحد الان احسن موتور ومن اقوى طوموبيل. وهذا الطوموبيل فري بهذا الموتور هذا يعني التمتع الحقيقي ولكن للاسف غاليه بزاف الثمن. شحال؟ بحال 240 شوفو راه كتوصل شي مرات حتى 55 حتى 60 مليون. كاين اوكازيون 55 مليون موديل 2019 اوكازيون وقليله في البيع حيت وي ولكن الموتور اللي معروف بزاف اللي كثير في المغرب هو 150 و 190 شوفو كاين حتى 190 كيخرج بها خصوصا اللي كيجيب اونبورتي نوف كيجيبها ب 190 بزاف لانه هو الثمن ديالو شويه طايح شويه يعني بحال قلتي تحت 50 مليون وبحال قلتي الناس كيخافوا من داك التقنيه الجديده اللي كيسمع شي واحد جوج تيربوات داك الشيء كيتخلع فعلا وبالعكس راه طوموبيل واعره المهم اون جينيرال ارتيون سالب عينيك وغمضي
صافي سير الاستقات طوموبيل واعره، طوموبيل واعره، وديجا هي ماشي شي حاجه جديده 100%، بلاتفورم ديجا كاينه، يعني بحال قلتي ماشي شي حاجه اللي اخترعوها دابا ممكن يطيح فيها مشاكل، شي حاجه اللي هي كانت وحلوا مشاكلهم. كنلعبوا سيرتو على الديزاين البراني خصوصا والداخل والكونفور بيان سور. الداخل تقريبا كيتشابهوا كاملين بحال الباسات بحال الارتيون في الداخل، ما كاينش شي فرق كبير، ولكن برا كاين اختلاف. لا برا شاسع جدا، داروا قفزه نوعيه. وي. ندوزو سؤال ديال محسن. السلام عليكم السي حسام، ما هي احسن سياره نافعه في نظرك؟ هل دوكر او بيرلينغو او كونغو او بارتنر او دوبلو او ريفتر او كومبو اللي هضرنا عليه قبيله؟ كومبو اكزاكتومون ديال اوبل. احسن طوموبيل نافعه يعني بحال قلتي غتنفعك في العائله وفي السلعه، مش تقريبا نفس السيغمون كامل، هما كلهم بحال وي ما سيارات يوتيليتار كنقولوا لهم. وي فهمت صا مارش. احسن وحده فيهم بالنسبه للبري هي الدوكر، وي يعني بحال داكشي اللي كدير والبري راه هي حتى في الثمن ديال البياس مثلا البياس تقريبا كلهم مقاربين، ما كاينش فرق. هي فعلا الدوكر ناقصه شويه، ولكن شي دراهم ماشي شي حاجه، كتلقى 10 دراهم ديال الفرق بين بياسه وبياسه. ولكن عاوتاني الا كنتي بحال كمثال كتقلب على يعني تركب عائلتك ومتيسعه وداك الشيء، كنظن انا بحال كمثال الكومبو او الريفتر يكون الافضل، احسن وحدين من ناحيه الاتساع، حيت واسعين بزاف ومديكوريين فخمين. وي تقدر تستعملهم في العائله وموتور قوي وسميتو، وتستعمل العائله وتستعمل السلعه في نفس الوقت. سا مارش. ندوز السؤال ديال ياسين. ميرسي بور ليفور اللي كديروا في لو موند دو فواتور. أنا شكرتكم كنشكروك حتى حنا د نوتر بار. فوتر افي د لا BMW E 92 335 اي ان 54. هذا كونيسور. ميرسي جو بريسي ياسين. هذا ملي دخل في لي ديتاي هذا عارف شنو كاين. عارف كيقول اصلا الطوموبيل 335 اي من الطوموبيلات المفضله عندي جدا جدا، حتى اللي تهضر عليهم تي ديمونستراسيون عليها واخا ماشي واضحه 100%. وي ايوا صراحه بي ام دبليو 335 هي من الطوموبيلات اللي فيابل بزاف في البي ام. وي يعني بحال دابا البي ام معروفه شويه بالمشاكل ديالها في القديم خصوصا داك الشيء، ولكن 335 اولا ال 50 اي يعني الموتور في 8 50 اي ولا 335 اي هما اللي اكثر موتور فيابل، يعني بحال قلتي اللي كتاخذهم نوعا ما عينيك مغمضين، غير بالشرط انك كدير الزيت الغاليه او الرقيقه كاع 0W30. وي حيت الزيت مع البي ام بالضبط كتلعب واحد الدور اللي اكثر من كبير كاع يعني بحال تصور يعني تقدر بالزيت تقدر طوموبيل فيابل ماشي فيابل، يعني بحال قلتي فهمتي. تقدر مثلا اذا درتي زيت مزيان تبقى فيابل، درتي زيت ماشي صلاح نقصتها شويه تقدر الطوموبيل تمشي واحده اخرى. لا كتبدا تاكل الزيت تفرقع البومبه ديال الزيت الكومبورتور ما كيبقاش هو وي تيربو كياكل العصا كلشي كياكل فيها العصا، وخصوصا كتبدا تاكل الزيت وما كتعيقش بها. شي مرات كتاكل الزيت اكثر من القيت، يعني في مسافه قصيره كتلقى كلات يعني واحد شي حاجه الا كان زيت ثقيله. الا كان زيت ثقيله كاين اللي كتاكل تقريبا بحال قلتي كضرب بها شي مرات 100 كيلومتر كتلقى مشات فيها 4 يطرو ديال الزيت. اي كيمشي كيبدا يتبخر كيتبخر كيمشي تما ما تيبقاش، يعني ما تلقاش الفوت ما كتلقاش شي مرات كاع كيمشي مع لي شابمون سا نورمال. وي طوموبيل تري فيابل، طوموبيل اللي واعره وطوموبيل اللي الناس شدوا هذاك الموتور، يعني هذاك الموتور 54 بالضبط اللي وصلوا حتى 900 شوفو 900 شوفو باللي اورغان ديالو ستوندار من غير التيربو طبعا هما اللي كبروا وي وكاين يوصلوا اكثر، ولكن خاص يبدل البيستون وداك الشيء كيقصحهم، خاص يرد البيستونات قاصحين بعد لي زورغان تيبدلهم، ولكن كيبقى هو المهم طوموبيل تري فيابل وديال التعدال واعره. كاين واحد الكيت ديال التعدال ديالها جي بي 4 سميتو جي صغيره جي بي 4 كتلصقوا هو كيجي كيلصق اوتوماتيكون، هو غالي شويه ديال 3 مليون، ولكن بحال قلتي غير هو غوبروغ بسيطه كيعطيك 500 شوفو في الطوموبيل. يعني كتولي بحال فوق اكثر من الام 3 فوق الام 3. كاين دراري في المغرب هنا دايرين صافي لا ماتيير اللي دايره البيع Ça marche. عندنا سؤال نبيل. Bonjour, je vous remercie beaucoup pour ces précieuses infos. Je vous en prie, Nabil, s'il vous plaît, نصحوني que choisir la Tiguan ou la Tucson ou la BM série 3. Merci infiniment. Je vous en prie, Nabil. واخا هو الصراحه تيغوان وتوكسون ممكن نقارنوا بيناتهم، بس البي ام شويه صعيب، حيت لا بغيتي البي ام راه بغيتها يعني ماشي بالضبط البي ام نقصد يعني ديك الطوموبيل سيدان. دابا جوج اس يو في مع سيدان ولا كروس اوفر مع سيدان شويه في الشكل.
شنو نقول لك، هي بي ام طوموبيل سبور ضيقه شويه في الكراسه مقارنه بالتيغوان والتوكسون. سي نورمال. الكفر حتى هو المهم نوعا ما كبير، ما صغير الصراحه لديك الدرجه اللي يعني اللي يقدر يبعدك منها، ولكن عاوتاني ماشي بحال التوكسون والتيغوان. غير هو التوكسون والتيغوان طوموبيلات اللي كونفور يعني عائليين يعني بدا نقارن بيناتهم، يعني تقول طوموبيل التوكسون والتيغوان طوموبيلات عائليه، الا كنتي شاب بوحدك ولا يلاه مزوج كمثال، يعني ما عندكش علاقه بالعائله، يعني ما كتهش معك ولادك وداك الشيء دائما كمثال، سي البي ام. كان العكس التوكسون ولا تيغوان كنتي عشاق عاوتاني راه صافي. الا قارنا بين تيغوان وتوكسون بوحدهم كنفضل التيغوان صافي. واخا التوكسون صراحه واعره بزاف، ولكن التيغوان عاوتاني مطلوبه في السوق اكثر. مطلوبه واخا التيغوان عاوتاني باش زوين فيها ممكن تاخذ الموتور كبير ومع ذاك تبقى مطلوبه. التوكسون لا التوكسون خديتي موتور صغير 6 شوفو مطلوبه، خديتي 8 شوفو صعيب في البيع، تيكون ثقيله في البيع. هذا هو الديفو ديالها. Ça marche. Nous السؤال للمنير. Bonjour messieurs, je vous remercie pour le live. Quel est votre conseil pour l'achat d'une nouvelle voiture avec un budget inférieur à 350 000 dirhams? Je vous en prie Mounir. Donc 350 000 dirhams, un budget suffisant, sans même le dépasser. On a une diversité de choix. On a بزاف ديال الاختيارات في السيارات. نعطي نصيحة ولا تعطي نصيحة من جهتك؟ 350,000 درهم 35 مليون تجيب لك تيغوان توكسون. وي تيغوان توكسون دوبل في ولا نوفي دوبل في، يعني هادشي جديد. وي واخا السيغمون باقي ما عرفناش، مي نعطيو في كاع لي سيغمون ماشي مشكل. وي بحال تيغوان تنفضل تيغوان فورد كوغا. فورد كوغا وي فورد كوغا. بغيتي شي حاجه كبيره بزاف واعره هيونداي سونطاف. بغيتي شي حاجه كبيره 6 بلاص ولكن الوراق رخاص نيسان اكستريل. وي السياره واخا قليله شويه في المغرب ولكن طوموبيل واعره بزاف. راه نيسان اكستريل هي احسن سياره في امريكا. كتباع اكثر، هذيك بتضبط هذيك الفيرسيون ما تسموها الروغ وحنا كنسميوها اكستريل. داكور. ولا الا كان كيفضل برلين كنصحوا مثلا بحال ارتيون اللي هضرنا عليه. وي ارتيون ولا باسات نورمال. باسات وي علاش لا. وي ممكن تدخل في اودي A4. اودي A4 وي طوموبيل اللي واعره بزاف. خير سا مارش. فصراحة عندنا بزاف الأسئلة صراحة ما يمكنش لينا نجاوبوا على كل شيء. كنطلب من كاع الناس الأسئلة اللي كانوا باغيين يطرحوهم يمكن لهم يطرحوهم في لي فوريم عندنا في لو سيت الموتور بويما. حسام بطبيعة الحال وكاين مازال دي كولابوراتور اخرين غادي يجاوبوكم. فما سخيناش بكم. كنشكرك السي حسام على هاد الامبليكاسيون ديالك. كنشكروا كاع الناس اللي تابعونا في هاد لو لايف، وكنعطيكم موعد ان شاء الله في الثلاث الجاي ان شاء الله مع نفس الساعة الواحدة زوالا ان شاء الله. في امان الله.